لنبدأ الدرس اليوم أن المبرمج سوف يسأل المستخدم إذا كانت الرسالة تقول له: هل تريد حفظ الصورة كPDF؟ ومن ثم هل تريد أن يعرض لك ملف الPDF؟ فإذا السؤال: هل تريد أن يعرض لك ملف الPDF؟ هذه البرمجة تم دراستها في فيديو بتاريخ 21/7/2020. هذا الفيديو عالج موضوع أن المجال الأول والمجال الثاني الذي هو هنا، المجال الأول والمجال الثاني سوف يتم حفظها كصفحة أولى وصفحة ثانية لملف الPDF. فإذا البرمجة الموجودة في هذه الأسطول تم دراستها في هذا التاريخ السابق 21/7/2020. أما في تاريخ 1/8 اليوم نحن سوف نضيف له سطر برمجي قبل. طبعا نشكر الجهة التي تم عرض الملف من خلالها وتم معالجته من قبلي بطريقة مختلفة كشرح. هذه الأسطول الإضافية تقول: يوجد رسالة تعرض للمستخدم عندما يتم تنفيذ هذه المهمة. المهمة كانت تنفذ بأنها تحول الصفحة الأولى والصفحة الثانية، أو المجال الأول الذي هو A1 ل B2، والمجال الثاني الذي هو من B54 ل B55 كانت مباشرة تحفظ كPDF. كانت هذا المتغير كان بدل ما يكون ج حسب ما يختاره المستخدم إذا أنه يريد أن تعرض له ملف الPDF أو لا يعرض له ملف الPDF، كان يكتب هنا true لكي يعرض وفولس لكي لا يعرض. أما نحن الآن عندما نضيف له هذا الخيار ونحتفظ بقيمة الج، إذا المتغير طلب yes، طلب نعم أريد أن يظهر لي ملف الPDF، فإذا هنا لا نضع لا true لا false، نضع قيمة المتغير. إذا كان المستخدم اختار false فإذا تظهر false ولا يعرض له ملف الPDF. عند التنفيذ نلاحظ تظهر لنا رسالة: هل تريد فتح ملف الPDF؟ إذا طلبنا له لا فإذا يقوم بتحويل الصفحة الأولى والصفحة الثانية ولا يعرض لنا ملف الPDF. أما إذا عاودنا تشغيل وطلبنا نعم نريد، نلاحظ عند الانتهاء يتم عرض ملف الPDF كصورة للصفحة الأولى وصورة للصفحة الثانية. من البرمجيات الجميلة والتي يجب أن نستخدمها لكي نوجد تفاعل بين المبرمج والمستخدم على خيار أنه يريد أن يعرض الملف أو يريد أن لا يعرض. أرجو أن تكون هذه الأسطول مفيدة لكم. لم يتم شرح هذه التفاصيل لأننا تم شرحها سابقا، فقط المهم هو عندما تظهر هذه الرسالة يعطينا خيار اليس أو النو. وهنا الإف تقول إذا المستخدم اختار اليس فإذا لازم المتغير يأخذ قيمة true لأننا سوف نستخدمها هنا، وإذا لم يستخدم فإذا هو مباشرة أو افتراضيا لا يريد فإذا يأخذ قيمة false. شكرا لمتابعتكم. نلتقي في درس جديد غدا إن شاء الله مع ميزة جديدة من ميزات